الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله جل وعلا أن تكون هذه الليلة ليلة سعادة لنا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، بدخول هذه الليلة الشريفة تدخل ليالي العشر، هذه الليالي التي هي أفضل ليالي السنة كلها. هذه الليالي فيها ليلة هي خير من 1000 شهر، ليلة القدر التي تقرؤون ما ذكر الله في شأنها من فضل عظيم وأجر كريم. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أيها المسلمون، قفوا عند قول النبي صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر. فحافظوا على هذه الليالي العشر تفوزوا بعظيم الأجر. ولقد كان صلى الله عليه وسلم يجتهد فيها ما لا يجتهد في غيرها، مع كونه عليه الصلاة والسلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة في الأعمال الصالحة والتقرب إلى ربه جل وعلا. ولهذا كان وصفه فيما وصفته عائشة رضي الله عنه: إذا دخلت هذه العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد مئزره، يقوم الليل إلا قليلا، يذكر الله جل وعلا، يتلو كتابه. فالله عباد الله، سابقوا، بادروا، اصبروا، احبسوا أنفسكم. هذه الليالي تفوز بالفوز الأعظم والأجر الأكبر. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم ممن فاز بهذا الأجر من الله جل وعلا. ثم إننا في هذه الليلة سوف نصلي 5 تسليمات، ثم نكمل الصلاة في 12:10، ثم بعد ذلك نختم بالوتر كما هي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. فأحببت أن يكون ذلك معلوما للجميع. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من الموفقين في الدنيا والآخرة، وأن يغفر لنا وللمسلمين الأحياء منهم والميتين. ونسأله جل وعلا أن يحفظ ولي أمرنا ونائبه وجميع المسلمين، وأن يسددنا إلى كل خير، وأن يدخلنا في عداد المفلحين الفائزين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.